سيبقى الكردي رافعا أصابعه شعارا للحرية من دول لقيطة مصطنعة تم ضم وطنهم إليها. ستبقى لعنة دماء عبد الرحمن قاسملو وصادق شرفكندي تلاحق نظام الملالي ذو اللحى القذرة وذراعه الخبيث حزب الله الذي كان شريكا في اغتيال صادق شرفكندي. هذا النظام الخبيث الذي يتعرض الآن للقصف من قبل الأمريكان، وقتلوا كبيرهم كبير المنافقين والدجالين خامنئي، وألحقوا به الكثير من أعمدة النظام الإيراني الذي أتمنى أن يفنى في يوم من الأيام، وأن يرى شعبنا في شرق كردستان أشعة النور قادمة. ستتحرر كردستان طال الزمن أو قصر. لا بد للشعوب التواقة للحرية أن تنالها، والكرد شعب تواق للحرية وسيصل إلى مبتغاه.